هي الربط على حرج. المفروض هو هسه مستشفى والناس تتعنى لها من كل مكان، وبالناصريه يجي لها وبالعماره يجي لها مستشفى. من العمارة. هسه حجي من اهل العمارة، الله يعطيك العافية. بشرفك على قولتك جهاز تنفس، اكو حاله حرجه بالعمليات. هسه هذول الجماعة تشلبوا بالمصعد، شنو ذنبهم؟ ما ها شطبر نطلعكم شلون؟ الجماعة حاشوا بهم المصعد، لا هم الخامس ولا هم السادس. ايوه علي.